السلام عليكم خوتي خواتاتي، اش اخباركم؟ عواشركم مبروكه وخرجت مأخره شويه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هاد الصهد؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير يا ربي. اليوم اخواتاتي، كي شفتوا هاد الايامات ما شاركت معكم ولا اجواء العيد لا والو. صراحة الخاطر ما كايناش، والله العظيم. كاين الحولي وكاين الخير موجود الحمد لله، ولكن الخاطر ما كايناش. الخاطر هي كلشي، الا كانت الخاطر راه كلشي كاين، ما كانش الخاطر حتى حاجة ما كاينه صراحة الله. شا خواتاتي، كي تشوفوا الحراره، الحال سخون، الصهد الشرقي. حنا راه ما شاء الله راه 47 اللي وصلت عندنا ديال الحراره، وانا تتقضي ليا الحراره. الصراحة تنفضل البرد والشتاء على هذا الجو، الحمد لله على كل حال. كي تتشوفوا اليوم اخواتاتي، بغيت نشارك معكم واحد mini vlog ديالي. دايرة واحد الطويجين بالخضره. انا خواتاتي عجنت العجينة كي تشوفوا، غنديرها واحد المطلوعات. هنايا نقيت خضيره، عندي بصله، عندي مطيشه، عندي جزرة، عندي كريعه، عندي بطاطا، هنا عندي واحد شوية تاع اللحم. هنا خواتاتي عندي التوابل كي تتشوفوا. بندير واحد الطويجين بالخضره. داك اللحم صراحة ما قدرت عليه، ما قديت عليه، ما قدرتش نشوفه حتى بعينيا. سبحان الله العظيم، الانسان اللي بوحدو ماشي بحال. العيد تيبغي الجماعه، والعيد هي العائله، والعيد هو اللمه، والعيد هي الحباب. صراحة من الشيء كامل. عندي بنيتي موافقة تعيد معايا، بنيتي بعيدة عليا، الله يسهل عليها وعلى الجميع. ايوا الحمد لله على كل حال. ايوا خواتاتي، قلت غادي نصاوب الطويجن وقلت نشاركو معكم باش نطلع نشوفوا لالا العروسة الدجاجة ديالي اللي حطيت. قلت لكم خواتاتي، الدجاجة اللي حطيت لها البيض تبارك الله راه خرجت لي الفراخ وما شاء الله. ايوا نسالي ان شاء الله الطويجن ديالي تبغى نطلعوا نشوفوا الدجاجة ديالنا. دابا هنا خواتاتي كي تشوفوا عندي اللحيمات، غنضيف عليهم البصله وغنضيف الزيت والتوابل ونخليهم يتشحروا واحد شوية. هنا خواتاتي كي تشوفوا قطعت البصيله، دابا غنضيف الزيت، جيت شي 2 معالق تاع الزيت، وغنضيف خواتاتي التوابل. صافي دابا غنخلي الطاجين ديالي تيتشحر مزيان، عاد غنضيف ليه الخضرة اللي غادي ندير معاه. كي تتشوفوا خواتاتي الطاجين ديالنا ها هو تشحر. الطاجين خواتاتي ما غاديش نضيف فيه الماء، انا غادي ندير الطاجين بدون هاد البصيله والخضره تطلق له الماء ديالو. دابا خواتاتي غادي نرمي الخضرة، دابا غندير هاد الجزر. انا خواتاتي درت حبه حبه من الحاجة، حبه ديال الجزر وحبه ديال القرعة ما يجعل البركة، وحبه ديال البطاطا كورجيتا. دابا غادي نضيف هاد البطاطا، انا تنفضل خواتاتي الطاجين والله الا نديرو بلا لحم من الاحسن، تيجي خواتاتي رائع وتيجي بنين صراحة. هنا غنضيف هاد المطيشه غنديرها الفوق او الطماطم، بعد غنديرها غنرش عليها واحد شوية تاع القزبر ومعدنوس، وغنغطي الطاجين ديالنا وغادي نخليه يطيب. كي تشوف خواتاتي جا على الطريقة هادي، جا خواتاتي رائع. بعد ما خواتاتي صاب الطاجين، ها الخبيزات تاوعي جلستهم، دابا غادي نغطيهم يخمروا، غنطلعوا باش نشوفوا الدجاجة ونشوفوا وليداتها. المفاجأة الكبرى هي الدجاجة. كي تتشوف اخواتاتي، المفاجاة الكبرى هي هذه: الدجيجه راه فرخات الفريخات. كي تتشوفوا، جوج كتاكيت من 20 بيضة هما اللي عطا الله. ولكن اخواتاتي راه 47 ديال الحراره، ما شاء الله، خسرت لها البيض. والبيض اللي حيدت راه كله فيه الفريخات وميتين مساكن وسط البيضه. ايوا هاد جوج كتاكيت يجعل فيهم الله البركه، الله يجعل البركه. ولكن راه منها هي برهوشه باقا ما عرفتش دير على البيض، غتشتف مع اول مرة مسكينه تتقرق. حنا درنا لها خاطرها وحطينا لها البيض. انا كثرت لها الصراحة البيض، خصنا نحط لها ديك الساعة غير شويه، ولكن ماشي مشكل. راه الكتاكيت فينا هما، راه الله يجعل فيهم البركه. وكريستينا ها هي منساهم حتى هي. كوكات كريستينا ما شاء الله تعرف تريح على البيض، غير هي هاد النوع هذا ما تيقرقش. انا خواتاتي بعد ما خمرت ليا العجين ديالي، انا نطيب الخبيزات ديالنا. كي تتشوفوا اخواتاتي، انا تنفضل اخواتاتي الخبز تاع المقله على ديال الفران. مع هاد الحال سخون تيتكال هذا ديال المقله، هاد المطلوع. والله يديمها علينا نعمه ويحفظها من الزوال يا رب. كي تتشوفوا اخواتاتي، الخبز تيطيب، الطويجين حتى هو راه تيطيب، الدجيجات رانا طلعت صورتهم ليكم ونعطيهم داكشي تاع الخضرة اللي قطعت ليهم. ايوا صافي، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم يا ربي. ايوا خواتاتي، بعد ما طيبت الخبز جاني على الطريقة هذه خواتاتي، جا رائع كي تتشوفوا. والطاجين حتى هو ما نقولوا الا راه وجد طاب. شا خواتاتي، ما درتش فيه الماء، غير المريقه تاعته فاش طيطيب. انا ديما خواتاتي الطاجين تاعي ما تنديرش فيه الماء، ولكن راه تيجي رائع. يا خواتاتي، هذا هو الطاجين تاعنا وهذا هو الخبيز تاعنا والدجيجات تاعنا تما راك شفتوهم. ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش من اللايك ومن الاشتراك ومن تفعيل الجرس، وفيديو قادم ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.